السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ انا اسف كده بداية على النهاردة، يعني اسوأ حالة هتشوفوني فيها على القناة. انا بقالي تقريبا حوالي يومين ما نمتش، ولسه حالا راجع البيت من سفرية جورجيا. فانا من كتر ما انا شايل جوايا وكده فقلت انا هاجي طازة وهحكي لكم على طول. والله مع ان انا مش قادر هحكي لكم بقى تجربتي ازاي سافرت وايه اللي حصل معايا هناك في المطار، ومدخلونيش المطار ليه، وليه رحلوني من جورجيا. فيلا بينا نبدأ الفيديو ونقول بسم الله. اول حاجه تقريبا اغلبكم عارفينها ان جورجيا لينا للمصريين يا دوبك بالفيزا اونلاين. يعني انت بتدخل بتقدم على الموقع بتاعهم فيزا اونلاين، وبتطلع لك تقريبا في يومين او ثلاثه وبتاخدها وتسافر عليها دايركت. في الناس اللي هم مقيمين في الخليج بيجوا برضو بدون فيزا خالص، اي حد مقيم في دوله خليجيه. انا بقى كان معايا فيزا شنجن، انا كان معايا فيزا المانيا، فيزا المانيا شنجن ساريه. وزي ما هتشوفوا هنا على الشاشه كده في المكان ده، دخلت على الموقع نفسه الرسمي بتاع الشنجن وطلع لي البلاد اللي انا اقدر ادخلها بفيزا الشنجن ديت، وتشيل عني الفيزا اللي هي بتاعت البلد. وكانت بلاد كتيره زي تركيا مثلا اقدر ادخلها بفيزا الكترونيه لو انا حتى فوق 20 سنه ومعايا فيزا شنجن سريع او حاجه. المهم بقى لقيت جورجيا ديت ان هي من غير فيزا تماما ليا، وانا معايا تاشيره شنجن. فمش جورجيا بس، لا بلاد كتيره جدا يعني، وبقى مقدونيا والبانيا وكوسوفو وصربيا ورومانيا وبلاد كتيره جدا يعني. المهم منهم جورجيا. فخلاص يعني انا كنت فكرت شويه ان انا اروح، بس ما كنتش حابب قوي ان انا اروح البلد بسبب ان هي ما فيهاش حاجه يعني واو، ان انا قدامي ان انا اروح اوروبا، فالفلوس اللي انا اصرفها في جورجيا اروح اصرفها في بلد اوروبيه احسن. بس وعدى الموضوع. فلقيت بعدها بفترة صاحبي كان بيكلمني من هناك وكلمني في شغل بقى وكده، وخلاص اتشجعت يعني ان انا اروح. وفعلا لما كلمني ولقيت ان في شغل ومصلحة ممكن اخلصها، قلت خلاص اروح. وجيت اسأل على الاجراءات، لقيت ان انا ماليش اي اجراءات، خاصة كمان ان انا واخد اللقاح جرعتين ومعدي عليهم كتير جدا، فان انا ولا احتاج تحليل كورونا ولا فيزا ولا اي حاجة، بس احجز الطيارة واروح. وفعلا لقيت تذاكر طيران رخيصة رايح جاي، كانت حجزتها بحوالي 1200 ليرة، يعني بحوالي 2400 جنيه مصري. حجزت تيكت الطيران رايح جاي بعدها بكام يوم وسافرت. السفر ده كان من النهارده الفجر، اتحركت من هنا من البيت تقريبا على الساعه 2 3 الفجر كده، وخرجت بقى علشان انا في مدينه بره اسطنبول، وركبت باص من هنا لمدينه جنبنا اسمها بورصه، ومن بورصه لاسطنبول للمطار. ولحد ما وصلت يعني الحمد لله وصلت قبل الطياره بميعاد كويس، ورحت على التشيك ان والبوردنج والحاجات دي وخلصتها، والدنيا تمام زي الفل، ما فيش حد كلمني، ومعايا فيزا الشنجن وما فيش اي حاجه خالص يعني. وراجعوا على اللقاح ان انا واخده وكده، وحتى ما كنتش طبعا، بس يعني فروحت وختمت ختم الخروج وان انا خلاص داخل اركب الطياره. فعلا ركبت الطياره ورحنا ونزلنا اخيرا جورجيا في مطار تبليسي اللي هو العاصمه بتاعتها. نزلنا في مطار تبليسي ودخلنا، وعادي انا واحد مش قلقان من اي حاجه خالص يعني. يا جدعان انا الاول كنت بقلق الصراحه من اي حاجه، كنت بقلق بالذات ان انا باسبوري ابيض وحاجات من دي، بس انا واحد اخدت فيزا فرنسا قبل كده، ومعايا فيزا المانيا، وفيزا المانيا دلوقتي ساريه كمان على الباسبور 6 شهور ولا حاجه، فواخد ثقه كبيره قوي في نفسي. فالمهم داخل على المطار ودخلنا على الضباط، ولقيت في حبه ناس واقفين هناك كده على الجنب في الشمال كده شويه. المفروض ان انا في المطار دلوقتي، بس اتصدمت اول ما جيت يعني. بصوا كده هنا ورا المفروض في ضباط الدخول اللي بيختموا كده، اخدوا الباسبور لما مش عارف لقوني مصري، زي ما حصل تقريبا معايا في البانيا. وبعدين جيت ادخل عند الضابط وعادي وبكلمه كده، رحت لقيته بيرفع الموبايل واخد الباسبور وبيشاور لي على مكتب على جنب، بيقول لي روح هناك استنى. انا مش فاهم يعني ليه كده، طيب مجرد ما شاف جنسيتي يعني وكده. ورحت فعلا استنيت. كل اللي واقفين هنا بره دلوقتي كلهم مرجعونا، يعني موقفين عشان نعمل انترفيو. الناس اللي جوه هناك دوت هم اللي بيختموا عادي، اللي هم الاجانب، لكن العرب بصوا موقفين على جنب لحد ما نادوا عليا هناك. طلع ان في مكتب اساسا هناك كده ابيض، يعني المكتب دوت بباب بياخدوا واحد واحد ويعملوا معاه مقابله جوه المكتب ده بتاعتنا. المكتب اللي ورايا ده الباب بتاعه بيفتح كل شويه ويدخلوا واحد ولا اتنين يعملوا معاه مقابله بقى، ويقولوا انت جاي ليه ومش جاي ليه وبتاع، واللي يشكوا فيه المفروض يرحلوا، يعملوا معاك انترفيو ويقعدوا يسالوك سين وجيم بقى، ورايح ليه وجاي تعمل ايه، طب انت جيت هنا قبل كده، طب زرت بلاد قبل كده، طب معاك حجوزات، كل الاسئله يعني اللي هي اللي تخص يعني الزياره دي. فانا قلت بالنسبه لي تمام يعني، انا هدخل هقول ان انا معايا فيزا شنجن وخلاص يعني. انا ساعه البانيا اللي هي بيحصل منها الهروب كله لاوروبا وكده، وانا هناك اول ما شافوا فيزا شنجن قديمه ومعدي عليها يجي سنه اساسا اكسباير خالص، رحبوا بيا
بقى وضحكوا لي وتصوروا معايا وكده، مجرد ما عرفوا ان انا معايا في شنجن يعني. لان انا لو واحد ههرب في البلاد ديت انا كنت هربت يعني في الاول في فرنسا ولا في اي بلد. بس يعني فجي دوري خلص دلوقتي المقابله معاهم، دخلت جوه المكتب ده قعد يسالني على حاجات كتيره وباسلوب بارد يعني، وقلت له ان انا معايا شنجن. قال لي ان هم دلوقتي هينادوا عليا لما اشوف، ونادوا عليا ودخلت اتكلم معاهم. قلت لهم ان انا جاي هنا علشان ازور البلد، عشان انا سائح، وعلشان اعمل فلوجات كمان للبلد. وانا والله كانت دي نيتي يعني. حتى كنت واخد شنطه بتاعه العده ديت وشايلها على بطني بقى، زائد شنطه هدومي كده على ظهري، واتفصلت خالص يعني. واخد معايا الدرون، واخد معايا الكاميرا، واخد معايا الجو برو، واخد معايا عده كويسه يعني عشان اقدر اصور واطلع فلوجات كويسه، ومظبط كمان مع كام حد من صحابي هناك، وان انا هظبط فلوجات حلوه وكده، زائد موضوع الشغل واللي هو ايه وكام حاجه يعني جاي عشانها. فانا جاي هفيد البلد من الاخر يعني، وهجيب لكم سياح وكده، واثق قوي من نفسي يعني. رحت دخلت عليهم بتكلم معاهم وكده، فلاقوني مصري، فلقيتهم مش عارف بيتكلموا معايا باسلوب وحش شويه، بس انا واثق من نفسي يعني. اي سؤال بيسالوني عليه رديت عليه. موضوع الحجوزات ما كانش موبايلي فيه نت شويه، ما عرفتش اطلع لهم الحجوزات، بس انا معايا يعني فيزيت شنجن. فقلت لهم حتى تمام اصبروا بس هعمل النت ولا حاجه، احاول القط، لان هو بيلقط في اماكن واماكن يعني. وجيت يعني ايه بعد ما خلصت معاهم سالوني حتى على فلوس كاش، انا كان معايا فلوس كاش يعني كويسه وطلعتها قدامهم وعديتهم بالدولار. مش فاهم بقى، بس هم عندهم مجرد ما بيشوفوك انت واحد عربي بيقولوا لك اركن على جنب، فاحنا كنا واقفين عرب جنسيات كتيره يعني. فبس يعني بعد ما خلص معايا الكام سؤال دولت انا قلت خلاص يعني اكيد هدخل يعني. دلوقتي ان هم ينادوا على اسمي مع اسامي الناس عشان اطرحها. ده البوليس، وده المفروض ان احنا نجمع هنا عشان يرحلونا. لقيته بيدي الباسبور للظابط اللي وراه وبيقول له كلمه اسطنبول. انا مش مصدق يعني، كلمه اسطنبول معناها ان انا اروح لاسطنبول. هو انا مش فاهم اللغه بتاعتهم، بس باين من تعبيراتهم يعني ان انا كده اترحل. ولان كمان اللي بياخد الباسبور بتاعه وبيختم يعني ويدخل كده على طول بينادوا عليه على طول يعني، بعدها بدقيقه ولا حاجه بعد ما بيخلص المقابله بينادوا عليه وبيدخل ويختم وخلاص. لكن طالما ركنوك على جنب خلاص يبقى هم بيجمعوا الناس بقى اللي هتترحل وايه بيرحلونا مع بعض. فانا فضلت مستني انا مش فاهم. طيب فتحت النت اخيرا وريته الحجوزات، ما فيش اي حاجه. يقول لي انت مقابلتك خلصت. طيب انا وانا واقف على جنب انا لقيت يا جماعه في ناس اتراك معاهم باسبورات تركيه ومعاهم حجوزات الفنادق والتامين والفلوس الكاش وكل حاجه، ومنهم عائلات كمان، انتم متخيلين؟ واتراك من اصل يمني. فهم تقريبا عشان شافوا كلمه يمن في الباسبور بتاعهم، لان مهما انت اتجنست بتكتب لك في مكان الميلاد اسم بلدك الاصليه. فتقريبا لما شافوا يعني ان هم اصلهم يمنيين مع انهم معاهم جنسيه تركيه يعني، والجنسيه التركيه ما ولا فيزا ولا اي بتنجان. وسمعت ان بعض الاوقات كمان ان هم بيقدروا يدخلوا بالاي دي بتاعهم يعني بالبطاقه وكده. فلقيتهم رفضوهم وبرده موقفينهم على جنب. اي حد تقريبا اصله عربي وقفوه على جنب، الا كم واحد عدوهم مش فاهم بيعدوا على اساس ايه ولا ايه. بس وقفنا على جنب وفضلنا واقفين لحد ما فيش حد بيكلمنا ولا حد راضي يرد علينا. فضلنا واقفين حوالي ساعتين ولا 3 في الوقفه المعفنه ديت طبعا، ولا تعرف تروح يمين ولا تعرف تروح شمال، واقف اساسا من غير باسبورك. فبعد ما فضلنا واقفين رحنا لقينا خلاص بقى اغلب الطائرات اللي هي كانت جايه والرحلات اللي جايه ديت خلصت، وجمعوا الناس اللي هتترحل اللي هو انا منهم يعني، وطلعوا الباسبورات كل واحد باسبوره جواه ورق كده مش عارف كام ورقه، مش عارف ده تقرير الترحيل ولا ايه. فجمعونا وقالنا ايه بقى تعالوا ورانا، وبنتمشى واخدونا بقى الصاله اللي هي بتاعت الترانزيت وكده، فتشونا وحاجات من دي، ونحن المفروض مستنيين للطياره. طب وقف بقى هناك ظباط، انا الظباط يعني انا بقول له فين البوس هنا ولا المدير ولا حاجه، فيقول لي انا المدير هنا وكده. فبقول له طيب تمام انا عايز اعرف يعني ايه السبب. انا مش فارق معايا ان انا ادخل بلدكم دي، بس انا عايز افهم ايه السبب ان انا ما ادخلش. يعني انا واحد معايا فيزيت شنجن، معايا فيزيت المانيا اللي هي اقوى بلد في اوروبا، وان انا يعني بقدر اروح دلوقتي اي بلد انا عايزها. يعني انت زي ما تدخلنيش اديني سبب. هو يقول لي كده هو قرار كده. هو انا عصبي بقى يعني، انا عصبي وبكره العنصريه وبكره الاساليب دي اللي هو ليه يعني. انا اول مره يا جماعه تحصل معايا في حياتي، انا واقف اساسا وكل تخيلاتي انا اساسا قلت ازعق معاهم حتى بعد ما يدخلوني علشان ان هم يوقفوني كده ازاي. فانتوا متخيلين؟ لا ده انا وصل بيا ان انا اترحل، فمخيلي ما كانش جايب كده خالص يعني. فاللي هو انت طيب ايه المشكله معاك؟ طيب طلع لي سبب، طلع لي غلط عندي، انا دنيتي كلها تمام والحجوزات اهيت والدنيا كلها اهي. يقول لك مفيش بقى انت تمشي.
فانا بدات اشد معاه في الكلام، يقول لك اللي هو انت مش عارف هتهرب في البلد ولا حاجه ولا زي كده. هو لمح مش عارف لكام واحد جنبي، فبقول له انا عايز افهم دلوقتي، انا واحد معايا فيزا المانيا، انا هروح اهرب في جورجيا ديت البلد بتاعتكم واسيب المانيا واوروبا والبلاد اللي انا زرتها كتيره ديت اللي هي اغنى بلاد واجي اعمل لجوء ولا اهرب في بلدكم الفقيره ديت؟ كلمه الفقيره بقى ديت نرفزته خالص، نرفزته، جاب البوليس التاني ومش عارف ايه وبداوا يتلفوا حواليا ولا كده. واحد منهم جه يلمزني بس كده على ظهري ويقول لي اللي هو امشي هنا ولا كده. قلت له ما تلمزنيش ما تلمزنيش، بس بقى بزعيق طالما عارف حقك وان هو ما يقدرش يلمزك يعني انت زعق فيه، يعني اللي هو انت ما تلمزنيش ولا حاجه. وقتها هو فهم ان انا فاهم اساسا ان هو ملوش حق خالص ان هو يقدر يلمزني حتى، ووقف مكانه كده. بس فضل تعنت اكتر برضو، وهو مفيش، هو خلاص هو مقفل معاك. بس انا بقى من جوايا حرقه دم، انا خلاص انا هترحل، الفلوس دي كلها هتروح عليا، فانا هقرفكم انتوا ازاي تعاملونا كده. فقعدت اقول له بقى اللي هو انتوا بلدكم فقيره اساسا، انتوا هعمل ايه عندكم يعني؟ انا والله يا جماعه لولا ان صاحبي ده كان كلمني وحبه شغل ولا حاجه انا كنت رحت زرت بلد اوروبيه اجمل. انا قدامي سويسرا، قدامي المانيا، السويد، النرويج، قدامي بلاد كتيره جدا. فانا ايه اللي كان يجبرني هنا؟ فانا بعد ما اجي الرحله هنا وادفع الفلوس دي دمي يتحرق كده، اللي هو طب يا عم اديني سبب، اللي هو ايه لا يا عم مش لا يا عم وبتاع. وجي اخد الناس كام واحد جنبي اللي هو بلطافه، بس هم ما كانوش بيعرفوا يتكلموا انجليزي، فبيقول لي تعالى ترجم لهم. هو بيقول لي بقى ان انت ايه، قول لهم ان احنا هنا فريندلي وبتاع، وان الظرف ده وقف معاكم وكده عشان ايه ما نقلوش صوره وحشه. فقلت له انت كذاب، انا هترجم لهم حاجه انت كذاب فيها يعني، انتوا ولا ودودين ولا فريندلي ولا اي حاجه، وانتوا معاملتكم وحشه ومعاملتكم عنصريه. يعني انت دلوقتي لو انت عايز مني فيزا، لو انت شارط مني حاجه اطلبها مني من قبل ما اسافر. يقول لي ده قرار بقى ومش قرار بعد ما احنا نقعد معاك وكده. قلت له مفيش حاجه قانونيه اسمها كده، لو انت عايزين فيزا ما عنديش مشكله، اعمل قانونيا ان يكون لينا فيزا كمصريين وانا اروح اقدم على السفاره واخدها واجي، او ما خدتهاش يبقى ما اجيش. لكن انا مش جاي عشان اضيع فلوس وانا اوراقي كلها تمام، وادي موقع الشنجن اهو كمان مكتوب عليه ان انا اقدر ادخل جورجيا بدون فيزا. بقى بدا يتخرس، يبص هنا ويبص هنا، لحد خلاص انا بدات اطلع على الموبايل واسجل الموضوع ده، وعرفته ان انا يوتيوبر وان انا عندي قناه يوتيوب وان انا هنشر على السوشيال ميديا، وشاف حساب بتاع الانستجرام وحساب بتاع اليوتيوب. وانا يا جماعه كل الحاجات دي انا كنت مسجلها ستوريز في الانستجرام، فبصوا يعني هحط لكم حبه منها، حبه لحظاتهم اللي انا وثقتها، لان هو للاسف مسك الموبايل لما لقاني بصور. هم يا جماعه خايفين جدا، خافوا جدا ان انا انشر عنهم ولا حاجه وادي فكره وحشه يعني عن البلد بتاعتهم. فمسك الموبايل معايا بخناق وكده، وكام ظابط اتلفوا حواليا وشدوا مني الموبايل ومسح الفيديوهات اللي انا صورتها. بس الحمد لله انا لحقت يعني اصور في الانستجرام كام ستوري وكده، هو ما خدش باله منهم، هو دخل على الاستوديو نفسه وجاب الصور والفيديوهات اللي انا كنت مصورها. فبس كده البلد ملهاش اسطمبه، البلد حتى يعني البانيا اللي كنا بنتريق عليها، لا البانيا لما بتلاقي الواحد فعلا اوراقه كويسه ولا دنيته تمام يعني بتدخله، وديت ما شفناش ناس اختلفوا عليها يعني. وبالعكس في ناس حتى بيكون اوراقها تعبانه شويه وبيدخلوا يعني. انا مش فاهم ليه كده يعني، انا مش فاهم ليه لمجرد ان احنا ناس عرب يعني ده مش اختيارنا، احنا اتولدنا لقينا نفسينا كده، ليه نتعامل كده في البلاد يعني؟ انا كواحد اكون داخل في وسط صفوف اجانب، الاقي الضابط وقفنا انا في النص بتاع الروسيين والجنسيات دي كلها والحاجات دي والاوكرانيين والبريطانيين وده كله، ويقول لي اركن على جنب. انا ليه اتعامل كده؟ انا مش بتكلم عليا انا نفسي بس، انا بتكلم على كل الجنسيات العربيه، جنسيات كتيره. انا ليه الواحد يتعامل كده بعنصريه لمجرد انك عربي انت يتعامل معاك كده؟ فحقيقه انا كرهت البلد دي جدا، والمعامله بتاعتهم زباله وحقيره. ومش انا بس كمان اللي بقول الكلام ده، في كمان تجارب من قبل كتير جدا حكولي. بس انا حتى كنت رايح بقلب اجمد يعني عشان موجود معايا فيزا الشنجن، بس طلع لا، ان هو الوساخه بتاعتهم ديت بيعملوها على كل المصريين بالذات، بيرخموا جدا جدا على المصريين. وعشان سمعت برضو الحق ان في مصريين كتير دخلوا جورجيا وعملوا مشاكل واللي قاعد مش رسمي وحاجات من دي. فبرضو يا جماعه بالله عليكم نصيحه، لما حد يروح اي بلد يحاول على قد ما يقدر يكون قاعد رسمي، يحاول ما يعملش مشاكل، لان انت بتكون سبب في بهدله يعني اغلب الناس اللي هتيجي من بلدك من جنسيتك. فانت خليك يعني مثال كويس شويه انك ما تعملش مشاكل، انك يكون معاك اوراق رسميه في البلد اللي انت تروحها، عشان بعدك لما حد يجي يسافر ان شاء الله يكون السفر علينا سهل وكده. وبس يعني ربنا بقى يرزقني بجنسيه غير الجنسيه العربيه ديت، واقدر اسافر براحتي ومن غير ما اشوف البهدله ديت. وحقيقي التجربه ديت كانت اوحش تجربه انا جربتها في حياتي في السفر. انا رايح بقى ومليان شغف واستكشف البلد الجديده ديت، وعمال اقسم ان انا هعمل كام فلوج وحاجات من دي، وفي الاخر اروح واترحل في نفس اليوم. انا عمري ما جت في تخيلاتي للدرجه دي يعني. بس اهو الحمد لله قلت يعني لعله خير، يمكن يعني ربنا كفاني شر كان هيحصل لي هناك في البلد ولا حاجه، والحمد لله. بس انا حتى من ساعه ما جيت انا متضايق خالص والله. انا قررت ان انا اعمل لكم الفيديو وانا لسه جاي حالا من السفر، حتى بهدوم السفر. لو هتشوفوا الستوريز على الانستجرام هتلاقوني بنفس الهدوم ديت، انا اللي انا كنت مسافر
بيها اول ما جيت، حطيت الكاميرا وحطيت الحاجه وقلت اصور وابعت لكم كل التفاصيل، عشان برضو ناس كتير بيقولوا لي ايه السبب ان انت ما دخلكش وكده. فيا جماعه السبب بسهوله انك عربي، وبالذات لو انت مصري فانت هتشوف عنصريه كبيره. وعشان برضو اللي هيقول ايه انت لا مش كله ولا حاجه، لا نسبه كبيره جدا. يعني كنت انا الوحيد اللي مصري، يعني لو معايا مثلا مصريين تانيين ودخلوا وانا ما دخلتش ما فيش مشكله شويه، لكن انا الوحيد اللي كنت مصري في الطياره كلها وما دخلتش. ده بجانب كمان ناس اللي هم معاهم الجنسات التركيه دولت وما دخلوش ولا رضيوا يدخلوهم، وهم معاهم كل الاوراق اللي ممكن تتوقعوها، وطابعين كمان ورقه اللقاح وكل حاجه. جد يعني الموضوع مش طبيعي، ولا انا كنت اتخيل ان البلد دي زباله بالدرجات دي يعني، والمعامله الزباله والمعامله العنصريه ديت. يعني هي ما فيهاش حاجه، ما فيهاش حاجه واو، ما فيهاش حاجه اللي هي تستاهل قوي، بس انا استغربتها. قلت بلد هنا جنب تركيا واعمل لكم منها محتوى شويه ونستكشفها مع بعض. بس لا، احنا نستكشف بلاد احسن بكتير جدا في اوروبا او في قارات تانية، ويكون الضباط بتوعها كويسين، تكون شعبها مش عنصري، يكون معامله الناس فيها كويسين وبيعاملوا كل البشر معامله واحده وكبني ادمين يعني. طيب في ناس بقى او فئه معينه ممكن يقولوا لي ادم احنا محتاجين مثلا نروح البلد دي ضروري، او لينا قرايب فيها، او المهم احنا عايزين ندخل البلد حتى بعد ما احنا عارفين انها وحشه احنا عايزين ندخل. فانا هحاول اقول لكم دلوقتي من ملخص التجارب والمقابلات اللي حصلت قدامي ايه اهم الاوراق اللي تكون معاك. طبعا انا ما بضمنش نسبه قبول، لكن ديت اللي هتخلي نسبه قبولك شبه قويه جدا يعني انك تدخل ان شاء الله. اول حاجه يكون معاك الحجوزات بتاعتك، تيكت العوده، زائد حجز الفنادق. لو انت هتقعد في مدينه واحده يبقى حجز فندق واحد، اكتر من مدينه حجز الفنادق، زائد تامين طبي، لازم تامين طبي. وكمان يكون معاك مبلغ مادي كويس، مبلغ مادي بس مش اقل من 800 900 دولار ولا حاجه، خلي مثلا فوق 1000 دولار. لو انت معاك الكام حاجه دولت ان شاء الله يعني هيكون نسبه دخولك في المطار كويسه جدا. بس برضو في الاول وفي الاخر بترجع على حسب مزاج الموظف ان هو يدخلك ولا لا، هي على مزاجه. بس كده اكون حكيت لكم التجربه اللي حصلت معايا ديت، اللي هي اسوأ تجربه انا مريت بيها. معلش لو انا مغموم معاكم كده شويه او مش بديكم يعني طاقه ايجابيه زي كل مره، حقيقي المره دي انا اللي محتاج منكم طاقه ايجابيه بقى. بس والحمد لله يعني ربنا يعوض عليا وكده، وان شاء الله اشوفكم بقى في سفريه تانية في بلد جديده، وننسى جورجيا خالص بقى من الخريطه ومش هنروحها وبس. طبعا وما تنساش تشترك في القناه عشان تدعمني شويه، وتعمل لايك على الفيديو، وتتابعني على حساب الانستجرام عشان تتابع الستوريز اللي بتحصل معايا اول باول وانا في السفريه، سواء من مشاكل من مناظر كويسه بشوفها من كل حاجه. فما تنساش تتابع الستوريز كمان على حسابي في الانستجرام، هتلاقي اللينك تحت هنا الفيديو وده اليوزر نيم، وتقول لي رايك تحت هنا في التعليقات، وده مهم جدا عايز اقراهم. انت ايه رايك بعد اللي انت سمعته ده والتجارب اللي قدامك ديت؟ هل انت هتحب ان انت تروح وتجرب تزور البلد، ولا انت مش هتحب تزور البلد؟